الحين بعطيكم بعض النصائح شلون نقدر بسهولة نغير منطقة مغاسل الضيوف من شيء عادي إلى شيء فعلا ملفت وحلو وكل ضيف راح يسألكم عنه. أول نصيحة، حطوا ورق جدران على الحوائط العلوية للمغاسل. يعني بعد ارتفاع الكاونتر حلو ان تحطون ورق جدران، لكن هالورق الجدران لا يكون باهت وبسيط وعادي. اختاروا ورق جدران يكون قوي وملفت وممكن يكون عليه نقوش كبيرة بألوان قوية. حتى لو المنطقة صغيرة اللي مناطق المغاسل، لكن نبيها تكون فعلا ملفتة وحلوة، وورق الجدران هو اللي يعطيكم هذه المميزة. نصيحة ثانية، لا تعتمدون اعتماد كلي على السبوت لايتس بالإضاءة عند المغاسل. ما قاعد أتكلم عن إضاءة الوجه وغيره، لا، أتكلم عن جمال المغسلة. وجود معلقات داخل منطقة المغاسل راح يغير الروح تماما. تأكدوا أنكم تختارونها على حسب مود المساحة، على حسب مود المكان والذوق العام للبيت. تأكدوا أن ستايل المعلقة يتماشى مع ستايل ورق الجدران. ونصيحة ثالثة، إذا تقدرون إنكم تستخدمون على الكاونترات العادية اللي متعودين عليها. دوروا لكم أي كونسول قديم عندكم أو كونسول عاجبكم، قصروا شوية، قصروا ريولة وركبوا المغسلة عليه. كذي راح يصير عندكم مغسلة ضيوف غريبة ما حد عنده مثلها. فدائما إذا عندكم كونسول وايد حلو ما له مكان في البيت، لا تقطونه، خشوا، لأنه ممكن في يوم من الأيام تغيرون مغاسل الضيوف وتستخدمونه. لكن كله يعتمد على ارتفاع هذه المغسلة. إذا كان الكاونتر عالي لازم نختار مغسلة تكون مدفونة داخل الكاونتر نفسه، لأن كاونتر أو مغسلة الضيوف أو أي مغسلة المفروض ما يزيد ارتفاعها عن 75 سنتي. أما إذا عندكم كونسول في مجالكم تقصرونه، حلو، قصروا وحطوا مغسلة الضيوف على الكاونتر. كذا راح يصير عندنا شكل غريب وممكن نسميه في عالم الديكور ستايل انتقائي، بحيث عندنا خلط بين ستايل المودرن وستايل الانتيك او الكلاسيك من ناحيه الكاونتر اللي انتم دخلتوه في مغسله الضيوف. اما اذا كان حمام الضيوف ما تقدرون تسوون هذا كله فيه، ما تقدرون تغيرون المغسله، ما تقدرون تغيرون الكاونتر، حاولوا بس تعتمدون على ورق الجدران والمعلقات الغريبه، وتأكدوا أن تختارون مراية جدا ملفتة. يعني أنا عندي ممكن أستغني عن كل النقاط اللي قلتها في هذه النصيحة وأركز على المراية. استثمروا بالمراية إنها تكون حلوة غريبة، يمكن أنتيك، راح تغير منطقة مغاسل الضيوف من وإلى. غرف دورات المياه ممكن تكون من أصعب المساحات بالتصميم، لأن دائما ما تكون صغيرة، وجدا مهم أن تتصمم بطريقة أن كل المساحات تكون مستغلة بأسلوب صحيح. لا تتركون تصميم الحمامات لآخر لحظة وفي وقت التنفيذ. بعطيكم بعض الخطوات اللي نفضل نمشي عليها لما نيجي نصمم أي حمام. وقت تصميم الحمام لازم نراعي مكان الباب والشباك، ويفضل أن منطقة المغسلة تكون قريبة للباب، ونحاول أن نخلق مناطق للأرفف والخزائن، خاصة بالمساحة الميتة حول المغسلة. ومنطقة الشاور لازم تكون مريحة من ناحية المقاسات، حيث أن مقاسها ما يقل عن 80 بمتر، وناخذ باعتبار نوع الخلاط والشاور اللي نحب نركبه بالمكان، لأن كل نوع له طريقة تركيب وتمديدات مختلفة. مثلا هل الخلاط مخفي؟ هل الشاور مطلوب أنه يكون من السقف أو من الحائط؟ المواسير اللي انتم قاعد تستخدمونها راح تكون ظاهرة أو مخفية؟ كل هذه القرارات لازم ناخذها قبل التمديدات، لأنها تأثر بطريقة كبيرة على التركيب. فهذا يردنا لنقطتي الأولى، أن نحدد مكان القطع الصحية ونوعها بمراحل مبكرة بالبنيان، يعني نصمم بكر وما نترك روحنا لآخر لحظة. هالطريقة راح يوفر علينا وايد من الوقت والمال، ونتفادى أن نكسر ونصلح أكثر من مرة. وأخيراً، كل ما صغر مقاس الحمام كل ما صار أصعب بالتوزيع. أنا دائماً أفضل الحمامات صغيرة تكون مستطيلة وما تكون مربعة، لأن المستطيل يكون فيه مجال أسهل للحركة، بحيث أن كل منطقة، المغسلة، خزانة المياه والشاور، يكونون على حائط واحد. أول ما ندخل ممكن تكون مغسلة، بعدها WC، ويفضل أن نخفيه بحائط متوسط. بعدين الشاور اللي ممكن يستغل عرض الحمام كله، بعكس المربع اللي وايد يزعجنا بالحركة والبنيان، خاصة في مدخل الشاور. اليوم قناتنا صارت تضم أكبر عدد من الفيديوهات العربية المتخصصة بالتصميم والديكور.
فقراتنا متعددة، راح تلاقون معلومات، تصاميم، مقابلات وغيرها العديد من الفقرات اللي تهم المصممين، الهواة، وكل من يبحث عن أفكار لبيته. وعشان نستمر ونقدم المزيد تابعوني وكونوا المشتركين بالقناة لمشاهدة جديدنا أول بأول.